Bonsoir mes chers clients, راكم chez بوتيك أجال. كيما عودتكم بوتيك أجال توجور دو نوفو. ان شاء الله هذه السلعه غادي تعجبكم. بوتيك أجال اللي هي في لا ولايه دورون في لي كاستور، الطريق اكزاكتومون سان جورج. كاين قهوه الاطلال، تهودوا شويه تلقوني طريق الكوميساري، ما توصلوش حتى الكوميساريه قهوه الاطلال، تزيدوا غير شويه وزالي تروفي لا بوتيك أجال مكتوبه اون غون. نبدو بهاد لي غوب كيما راني لابستها، جبتها ودومونداو بزاف عليها وقلت لهم ما غاديش تدخل، فينالمون دخلتني. هاد لا غوب كيما راكم تشوفوا فيها جايه غران طاي، تلبس حتى ل 50، دارت 3000 دينار. لي كولور اللي فيها دوك نوريها لكم، غير لي كولور شابين. هاد لا كولور اوليف، هاد لا كولور الفيغ روتانا، دارت 300000. كاين هادي في الغوج، شوفوا شابه في الغوج. كاين لو بلو بيسين، لو فير دو، هادي دو روز فوشيا، هنا راهي تبان كي الغوج، هادي سي ان روز فوشيا. كاين في النوار، في الفير ميليتير، وتاني طاحت لي حبه في البيج فوالا. وهاد لا كولور راني لابستها في الاوليف. دوك نزيد نوري لكم دوطخ موديل تاع لي روب لي دوك نوري. كاين هادو ابروتيل، شوفوا كي يجوا يلبسوا هادو حتى ل 46، فيهم بروتيل منا ان في في الظهر و ان في من القدام. فيها هاد لا كولور، شوفوا كي يجوا. هادي دارت 3800. فيها هاد لا كولور 380. فيها هاد لا كولور تغلب عليها دو نوار، تجي في لي دو كوتي جو في. فيها هاد لا كولور في المارون، فيها هذا روز بوا، وفيها هذا لو بلو اونكر في منا ومنا، وكاين هاد لو بلو كلير. فوالا لي كولور اللي فيها. داير 380 هادي. نوري لكم ان اوت موديل بور لا غران طاي. راني جايبه لي ليكات بزاف بور لا غران طاي، راه كاينين لي ليكات دوك نوريه لكم. كاين هادي تلبس هادي حتى ل 40، فيها هاد لا كولور، فيها هاد مونش لونغ وتجي ميدي ولي مونش 3 كارت وليدو. كاين هادي، كاين دار 280 هادي، تلبس حتى لا طاي 40 هادي. فيها هاد لوبرجين، فيها هاد لو روز بوا، تجي ميدي هادي و 3 كار. فيها هاد الفير نورمالمون وريتها لكم، وهذا لو غري الروز بوا و البلوني نورمالمون وريتهم لكم كاع. كاين دوطخ موديل. هذا وريتها لكم لا ديرنيير فوا، فيه لي موتيف. هذا الموديل دار 3000 دينار 300000 ميدي، توجور دي روب ميدي، مي هذا في الاوني. لا ديرنيير فوا وريت لكم فيهم دي موتيف، وهذا في الاوني توجور تاني 3 كار. فيه هاد لا كولور، فيه لو روز ناكري يجو ميدي، فيه دو بريك، du marron, noir, le bleu piscine, plutôt هذا c'est un vert. le bleu piscine وريتها لكم، هذا un vert bleu. نوريكم نكملوا مع لي غوب نبدا ندخلوا في لي ليكات. لي غوب لا غران طاي. بون جبت هادو فيهم لا غران طاي، سي دي كومبي مي يلبسوا حتى ل 48، جايين كاع بليسي من تحت للفوق، فيهم لي كولور دي كومبي هادو بور سبيسيالمون بور لا غران طاي. يلبسوا 46 تري بيان، و 48 يقدو تاني يلبسوا. فيها الفير او، فيها هاد لي كولور داروا 350. كاين دي غوب بون كانوا في اللوطو، كانوا مكرشين، سمحولي على التكراش، الشمس كانت ضاربه فيهم دوك نحددهم. سينون راه كاين هادو دي كونتراكتي غران طاي ماشي طوال بزاف، داروا هادو 350، جايين سامبل كتان بارد دو حلو. في هاد لا كولور، في هاد لا كولور في الفير ميليتير كلير،
شابين خفاف يلبسوا لا غران تاي. فيها البريك avec des ميتش ولا دي سابو ميم دي مول. دي ميتش يجوا ثاني شابين. فيها البلو النوار حقت ليه. فيها النوار فيها البلو هذا قاع تعقدوا. هذا لو بلو فيها لو روز بوا. فيها هذا ناكري تاني شباب بزاف. لو بلو ناكري هذا نمشي نوريكم النيشان. هذا لو بلو ناكري و الروز بوا. و تعقدوا لي دونك لي كولور راهم كاع كاينين. يلبسوا لا غران تاي هادو سبيسيالمون بور لا غران تاي. دي روب تاني هادو سقسيتوني عليهم بزاف. ايه هادي ما كانتش كاينه في البلون. هادي راهي دخلت اون بلون. كاينين غير بحبات اون بلون. بلون نيج ما كانتش كاينه لو بلون. دونك سي بور سا وريتها لكم دروك. هادو تاني سقساوني عليهم نقول لهم بلي ها راهم دخلوا لي كولور. لو بري والله مازال ما درت لهم لو بري. هادو في هاد الموتيف راه دخل فيه هذا غوز يبان هنا كي الاورانج هو غوز بوا. في هاد لو فير سقساوني بزاف عليه تاني هاد لو فير. وفي هاد لو بلو ودوك يدخل البلو اونكر تاني. وفيه هذا لو نوار. هادي تجي صغيره على الاولى اللي راهي عندي. هادي ستاندار وتجي 3 كار وميدي. لو بري مازال ما درته لها. شا تاني هادو كيما هادوك الفي مي هادو سبيسيالمون لا بتيت تاي كيما اللي كنت لابستها في الاورانج. هادي غوز فيشيا. علاه فيشيا راه يبان تالمون لي كولور هنايا ماشي يبان بيان. ها هو الغوز تاعها غوز فيشيا. هادو بور لا بتيت تاي دي مونش لونغ. الحجاب يجو غايه. في هاد الفيشيا فيها النوار فيها هاد لو بلو. المهم هادو كيما الاورانج كيما دروك البلون اللي وريتها لكم. مي هادي سبيسيالمون لا بتيت تاي يجوها كبار بزاف. هادو كاين هادو داروا 260 فيها هاد لا كولور شابه. دي روب ميدي خفاف فريمون خفاف باردين. ميدي يجوا ميدي وخفاف باردين افيك دي فلور. نشوفوا لي كولور اللي فيهم. كاين متغلب عليها الجون كاين متغلب عليها الموف. كيما هادي دو روز قطريه. هادي دو بلو راكم تشوفوا بلو بيسين. هادي الجون متغلب عليها بلوتو ولا الاورانج. كل وحده واش متغلب عليها. هادو داروا 2600 شابين باردين ويجوا ميدي. كاين هادو عجبوني بزاف يلبسوا حتى ل 46 48 يلبسوا لا غران تاي. هكا ما تبانش تبان في المانكا افيك سانتور تجي شابه. فيها دي بتيت فرانس هنايا ونقطع. فيها دي بتيت فرانس شوفوا وبارده وحده التيشو ما فيه ني لا دوبلور ني والو. ديجا ماشي ترانسبارونت وما فيش لا دوبلور وبارد بارد بزاف التيشو فريمون بارد. كي تجوا تشوفوا هذا شابه بزاف. لو بري تاني مازال ما راهش عندي. هذا نورمالمون واحد 3800 ويجي فيه لا سانتور يجي مقضوب شباب. ها شوفوا كي يجي طبقات هنايا والتيشو فريمون بارد. وكاين هاد لا كولور رايحه للمارون شابين باردين. شوفوا في الفير بارد بزاف تيشو ني دوبلور ني والو. شا تاني باش ما ننسالكم والو. دروك نروحو توجور تاني لي غوب ما كملناهمش. كاين هادي فيها اس ام ال اكس ال جايه كولوري كاع. وهنايا فيها حزامها وهنايا فيها دي هكا يجوا لي مونش هكا فيهم لي فرانس. لي مونش يجوا بوفونت منا. شوفوا كيفاش مقضوبين مش عارفه لا يبان لكم. المهم فيهم هنايا هكا دي بلي تاع لي مونش يجوا بوفونت. هادو داروا 2800. كاين هادي تاني نعطي لكم غير حبه حبه. كاين هادي تاني فيها لي كولور تلبس 40 تاني 3800. هادي فيها لي كولور في البيج فيها النوار. ودروك كملنا نورمالمون مع لي غوب سي بون الا مانيش غالطه. كملنا مع لي غوب نورمالمون. نروحو نفوتو لي ليكات. لي ليكات كاين لا غران تاي كيما هذا وهذا دار 2700 فيه كاع لي كولور يجوا طوال وعراض. فيها البيج راكم تشوفوا من تماك هاي فوالا. فيها البيج فيها هذا لو كيقولوا له لو موف ماشي لو موف
بوردو هذا ولا سوريز، فيها النوار، فيها الغوز، فيها هاد مش تعرفوا ابوبخي، وفيها هذا نقطع دقيقه، وفيها هاد لو فير اوليف. هادو يلبسوا لا غران تاي. دوطخ تاني ليكات يلبسوا لا غران تاي. كاين هادو جو شويه قصار عليهم، فيهم كاع لي كولور كيما الاخرين، في الفيغ روطانا فراني وحدي ما غاديش نقدر نجبد لكم كلش، مي باش تشوفوا الموديل ابوبخي شراه عندي. ثاني كاين وحدين شابين لي ليكات فيهم لي كولور بزاف، بصح هادو نجبد لكم ساهلين. في هادو ثاني لا غران تاي ويجو طوال، وشوفوا شابين لي موتيف اللي فيهم. هادو داروا 3500 ولا غران تاي. في هاد لا كولور في النوار، فيها البريك طوال ولا غران تاي. هادو 3500. فيها هذا موطارد، هذا لو بلو نوي وريتكم النوار، وهذا سي دو بلو نوي. لو روز ناكري روز كلير ويجو طوال كبار. هذا في لو غري بيج. هذا لو فير ما راش باين بالك هنا بزاف، سي ان فير. شوف شابين هادو بزاف، والتيشو من حاجه شابه بيان سور، بارد بزاف على حساب لو بري تعرفوا التيشو. الموف، وهذا لو بلو جين، لو بلو جين تاعه فوالا تاني يلبسوا لا غران تاي. كاين خوتهم في الطوليه وكاع، مي هما يجوا اكارو. دوك نوريه لكم اكارو. ثاني يجوا طوال. بون كاين هذا الموديل هذا فيه غير هاد لا كولور، جاوب زوج حبات، فيه غير هاد لا كولور. هذا دار 2900. ودروك نوريكم اللي اكارو. شوفوا موديل شباب، تيسيو شباب ثاني توجور لا غران تاي. كنتو تشوفوا قداش لا غران تاي. فيها هادي المارون، فيها لو روز شباب، الروز تاعها توجور لا غران تاي وطويله. هذا لو روز. فيها هذا لو بلو نوي، فيها لو موف، هذا لو موف، لو نوار اي لو بلو جين. ويلبسوا لا غران تاي. داروا توجور 350. بور لي ليكات بقيت وريتكم كاع لي ليكات، سي بون. لي ليكات وريتهم لكم كاع لي ليكات، وريتهم لكم نورمالمون، وريتكم كاع لي ليكات، مانيش راني ناسيه. ايه لي كومبي هادو يلبسوا حتى ل 42، فيهم دي كولور حلوين شابين. عاودوا لينا دروك لا بتيت تاي، اليوم خلط لكم لا بتيت تاي ولا غران تاي. شوفوا لي كولور شابين. هذا الفير هادو يلبسوا حتى ل 42. هادو دي كومبي والتيشو بارد شباب. هادوك جايبه منهم دي غوب ودخلوا منهم دي كومبي، داروا 3500. كاين هذا لو بلو نوي، هذا الغوز فيشيا. شوف شباب غوز فيشيا، ما راهش يبان تما كيما انا، راه يبان عندي ان غوز فيشيا شباب بزاف. هادو لي كومبي داروا 3500. كاين هادو لي كيما وريتهم اللي كنت لابستها في الاورانج. كي نقول لكم لابستها في الاورانج صاي على بالي تعرفوا الموديل، اللي راهم متبعيني يعرفوا كي نقول لهم كنت لابستها في الاورانج. مي هادي افيك دي مونش لونغ ومقضوبين، الاخرين يجيو شويه 3 كار، بصح هادو شوفوا لي مونش يجوا مقضوبين من تحت. في هاد لا كولور داروا توجور 4000. الحمد لله. فيها هذا البريك، فيها هاد لا كولور شابه بزاف بلوتو موطارد، وهذا هو البريك. نورمالمون وريت لكم كاع لي موديل. مرحبا بكم. ايه واحد قبل ما نكمل تاع 150 لي بول راهم كاينين في لي كولور. زدت دخلت لي كولور تاع 150 عراضي في ال تحت. تلبس حتى الاكس ال كبار. ديجا انا 42 لبستني الاس، دونك تلبس تري بيان. ويجوا طوال ومحلولين من شابين ديزاين، يجوا في العريض. هادو بيك كيقولوا لهم بوي فريند. فيها البلون، في هذا الاورانج وريت لكم ديجا، وهذا فيغ او. داروا هادو 1500. فوالا مرحبا بكم. نشوف كاش ما نسيتلكمش كاش حاجه، معليش كي تجيو تلقوها توجور. انا وريت لكم ابوبري، كي تجيو تلقوا توجور عندي دو نوفو ان شاء الله. ومرحبا بكم شي بوتيك اشجال، و على بروشين ان شاء الله. راه عندي دي كارديكون خفاف شفتهم دروك قبل ما نقول لكم باي باي. دي كارديكون خفاف تاع 2500 خفاف.
فيها البلو، فيه هذا لو نوار يديروه افيك لي روب، على بالي كنتم ضامنين عليه بزاف. كاين هذا، كاين في الغري، في الغري كلير، غري فونسي. مرحبا بكم شي بوتيك اجال، وان شاء الله بور لا بروشين فوا، وبون نوي عليكم باسكو راني في الليل. اون فوار.